أنت الذي وضعنا أمام مجدك القدوس، خرابين كم من ملاك يا أبانا القدوس. اسجد لله بخوف. لا لرؤوسنا ولا بعظم ولا عيوننا لكي نبكي نهارا وليلا أمامك على ذلاتك. لأننا نحن شعب وفرار قطيع تجاوز عن أثامنا واصفح عن زلاتنا التي صنعناها بمشيئتنا والتي صنعناها بغير مشيئتنا. صنعناها بعلم والتي صنعناها بغير علم، الخفية والظاهرة التي سبق بإظهارها والتي نسينا. هذه التي يعرفها سوى القدوس. اسمع يا رب تفضل شعبك والتفت إلى تنعمد عبيدك. نجل خطاياي خاصة ونجس قلبي، لا تمنع شعبك. ارحمنا يا الله الآب طابط الكون، ارحمنا يا الله الآب طابط الكون، شعبك وبيعتك يطلبون إليك قائلين ارحمنا يا الله الآب ضابط الكون، ارحمنا يا روحك القدوس الكاهن الكنون غير المستحيل ولا المتغير، الرب المحيي الناطق في الناموس الابيه يبارس الحال في كل مكان، المالك كل مكان ولا يحوي مكان، الفاعل بسلطه ومسالته، الطهر على الذين احبهم وليس كالخادم، البسيط في طبيعته كثير الانواع في فعله، ينبوع النعم الالهيه المساوي لك المنبثق منه، شريك كرسي مملكه مجدك ابنك الوحيد ربنا ولنا وخلصنا وليتنا كلنا يسوع المسيح. علينا نحن عبيدك وعلى هذه القرابين التي لك المكرمة السابق ومامك، وعلى هذا الخبز وعلى هذه الكاس ليتطهر وينتقلا. Yeah.
لمسيح الضابط كل الأرض